النهارده ان شاء الله هنعمل اكزامينيشن للهارت، جزء من الاكزامينيشن اوف ذا هارت. قبل كده عملنا اكزامينيشن او عملت اكزامينيشن اللي خدنا انسبكشن ثم بالبيشن. النهارده المفروض هنتكلم على الاوسكالتيشن اوف ذا هارت. يبقى فيه نقط صغيره احطها بعين الاعتبار زي اي اكزامينيشن في الدنيا. انا طالب وداخل اعمل اكزامينيشن ل كلينيكال كيس امتحان اوسكي او غيره، انا باخد اول حاجه اقف على يمين البيشن. خلاص، المفروض اخد منه بيرميشن، هعرف اقول له احنا هنعمل كذا كذا كذا، خلاص، واشرح له الامور ببساطه. المفروض يفضل ان البس جلافز، عود نفسك اي اكزامينيشن البس ايه؟ جلافز. بعمل اكسبوجر للمكان، لازم البيشنت يكون كومبليتلي فيزيكال اند منتال ريست، زي ما لسه قايلين. ما ينفعش انا اقعد واوقف البيشنت قدامي واعمل له اكزامينيشن بالاستيثوسكوب، صح؟ يبقى كومبليت فيزيكال اند منتال ريست. البوزيشن بتاع البيشنت، الجزء الاكسبوزد. يعني انا دلوقتي عايز اعمل اكزامينيشن للشيست، ما ينفعش اعمل اكزامينيشن من فوق الهدوم، يعني ما ينفعش اجيب السماعه واحطها فوق الهدوم عشان اسمع. يبقى لازم اعمل اكسبوجر على الاقل تو ذا ليفل اوف امبركس. كلام كويس. عشان اعمل اكزامينيشن احنا خلاص عملنا الانسبكشن وعملنا البالبيشن وهدخل على الاوسكالتيشن على طول. يبقى انا محتاج كلمه اوسكالتيشن، انا محتاج سماعه. السماعه لازم احط بعين الاعتبار الاحتياطات الخاصه بها. السماعه تكون سليمه، ما تكونش متدمره، خلاص؟ يكون الرابر بتاعها يكون سليم، ما اجيش الاقيه متقطع ولا دايب ولا كده. السماعه يكون كل جزء فيها متوصل سليم. بعد كده اجرب السماعه الاول وقت ما اعمل اي اكزامينيشن. ما ينفعش البيشنت يبقى نايم قدامي وبعدين اجي اشتغل بعد بعد ما البيشنت كشف وبعدين اجي اقعد اسمع مش سامع حاجه، بس اروح ادور على سماعه. يبقى لازم اكون مجهز حاجتي كلها. السماعه زي ما احنا عارفين اهي لازم تبقى عامله لك حرف 8 بالعربي قدامك اهي، بروترودد قدامك اهي. ليه؟ عشان تبقى ان لاين مع الدايركشن بتاع الاكسترنال بيتيتوري كانال، فاسمع كويس. ما تبقاش كده هقفل السكه مش هسمع حاجه، صح الكلام؟ يبقى تبقى بالشكل ده كده. بعدين انا احط السماعه في ودني وبعدين اعمل تابنج، اعود نفسي خدها قاعده، اعمل تابنج. انا لقيتها على الدايفرام. طب افرض ان انا عايز استخدم البل او الكون او محرك الجزء ده عمل كليك وبقى واضح قوي ان الجزء هنا اوبند بالشكل ده، هعمل تابنج على الدايفرام ما عادش في صوت، هعمل تابنج هنا بقى في صوت واضح اهو. هرجع للدايفرام تاني. ركزوا النقط الصغيره دي يا جماعه، لان ممكن يقوم قافل لك الدايفرام وانت قاعد يقول لك اعمل لي مثلا اوسكالتيشن للفيرست ساوند، انت قاعد تستخدم لي الدايفرام والاخر تقول له تصريفاته كذا وكذا وكذا، انت سامع يا ابني كويس؟ سامع، مع انه مقفول اساسا. وضحت الصوره؟ يبقى انا اتاكد ان السماعه تكون شغاله معايا كويس. طيب ابدا انا عايز اعمل اوسكالتيشن للهارت. انا يهمني بيزك نوليدج في البدايه خالص، عايز اعرف حاجات نورمال، ده اللي يهمني الاساس. اعرف النورمال على اساسه وبعد كده اقدر اعرف الابنورمال. الهارت انا عايز اعمل نورمال اوسكالتيشن، هسمع الاوسكالتيشن العادي اللي عنده ايه الاوسكالتيتد ساوند اللي تسمع في الهارت، اللي انا بقول عليها الهارت ساوند. هلاقي في عندي نورمال في 4 هارت ساوند. حاجه اسمها فيرست، حاجه اسمها سكند، حاجه اسمها ثيرد، حاجه اسمها فورث. منهم 2 اوديبل بالسماعه ومنهم 2 موستلي ان اوديبل، لكن في بعض الاوقات فيسيولوجيكال يمكن يتسمعوا. الفيرست والسكند هارت ساوند نورمالي اوديبل بالسماعه، يعني اسمعهم بالاستيثوسكوب. الثيرد والفورث نورمال ان اوديبل، لكن في بعض الحالات النورمال هارتك يتسمعوا، بالذات لو سيفير اكسرسايز مع واحد فيري ثين، واحد رفيع قوي عامل اكسرسايز ممكن يتسمع. لكن في بعض الحالات الابنورمال يبقوا واضحين، زي حالات هارت فيلير اللي جاله بريزم مثلا. وضحت الصوره؟ طيب نخلينا في النورمال. انا عايز اسمع الفيرست والسكند هارت ساوند. عايز اسمع الفيرست والسكند هارت ساوند، احط لنفسي خريطه. فيرست هارت ساوند زي ما احنا عارفين المين كومبوننت بتاعه او المين كوز بتاعه في فالف كلوجر، يعني انا في عندي اورتيك كومبوننت، الترايكاسبيد كومبوننت ومايترال كومبوننت، صح الكلام؟ صح. السكند هارت ساوند سيمي لونر فالف كلوجر، يعني انا عندي اورتيك كومبوننت وبالمونري كومبوننت. يبقى انا عندي حاجات معينه عايز اعرفها. انا بقول في عندي اول حاجه الفيرست هارت ساوند، عندي حاجه اسمها فيرست هارت ساوند كلوجر كومبوننت مايترال كومبوننت. يبقى انا عايز اعرف حاجه اسمها ترايكاسبيد اريا وحاجه اسمها المايترال اريا. قبل ما اعرف اي حاجه من دول لازم اعرف ازاي اعرف الانتركوستال سبيسز. هعرف الانتركوستال سبيس، الكي بتاعي حاجه اسمها الانجل اوف لويس. طب الانجل اوف لويس ادى السوبرا ستيرنال نوتش اهي، هنزل على الاسترنم هلاقي في جزء بروميننت اهو. الجزء البروميننت ده هو
لو انا مشيت قصادها هلاقي في ريب ماسك فيها، ده السكند ريب. انا دلوقتي على الليفت سايد يبقى ده الليفت سكند ريب، اللي تحته على طول يبقى الليفت انتركوستال سكند انتركوستال سبيس، اللي بعده الثيرد ريب ثيرد ليفت انتركوستال سبيس. طب على الرايت نفس الكلام، الريب اللي ماسك في الانجل اوف لويس دهيت او الاسترنال انجل ده السكند ريب، يبقى اللي تحته السكند انتركوستال سبيس الثيرد. وضحت الصوره يا جماعه؟ يبقى اول نقطه لازم اعرفها، اعرف الانجل اوف لويس احددها ازاي، اعرف اعد الانتركوستال سبيسز ازاي. وضحت الصوره؟ طيب انا عايز اشوف الفيرست هارت ساوند. اتفقنا ان انا عندي فيه ترايكاسبيد كومبوننت ومايترال كومبوننت. ترايكاسبيد كومبوننت زي ما قلت الترايكاسبيد اريا هلاقيها فين؟ هلاقيها في الليفت باراسترنال اريا. فين؟ في ناس تقول لك الفورث والفيفث، وفي ناس تقول لك في جاست بيلو ذا لور اند اوف ذا ستيرنم سلايتلي ايفن تو ذا رايت. خلاص؟ لكن موستلي فين؟ ليفت باراسترنال فورث فيفث ليفت باراسترنال انتركوستال سبيس طبعا. طيب الاريا الثانيه اللي هي اسمها الايه؟ المايترال اريا. هعرفها ازاي؟ ادي عندي زي ما اتفقنا اهو، ادي الايه؟ ادي السترنال انجل او انجل اوف لويس، ادي السكند ريب سكند انتركوستال سبيس ثيرد انتركوستال سبيس، ادي فورث ادي فيفث. الفيفث ادي كل ده فيفث انتركوستال سبيس. هنا الاقي ميد كلافيكولار لاين، يبقى هنا اهو بالوضع ده هنا ايه؟ الايبكس اوف ذا هارت اللي بقول عليها المايترال اريا. يبقى الفيرست هارت ساوند مينلي المكانين اللي هلاقي فيه الفيرست هارت ساوند واضح، وانا ممكن اسمعه في اي حته هنا على الشيست، لكن هيبقى واضح فين؟ في التو ارياز دول. طيب انا عايز اعمل كومنت على وليكن الفيرست هارت ساوند في الاريا اللي هي المايترال اريا مثلا. هعمل كومنت ازاي؟ اولا احط في دماغي نقط معينه. اول حاجه احط السماعه في المكان اللي انا حددته، هشوف الريزم ريجولار ولا الريجولار بيتس. تاني حاجه انا اسمعها ازاي على فكره؟ لابتوب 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 لابتوب. انت هتلاقي انا بتكلم على فيرست هارت ساوند في الاريا ده، هتلاقي اللابتوب، هتلاقي اللاب هي اللي بتمثل فيرست هارت ساوند اعلى شويه. هسمع بايه؟ اسمع بالديافرام. ليه؟ لان هنا الايه؟ البيتش عاليه. خلاص؟ التون عالي، الفريكوانسي عالي. خلاص؟ كلام كويس قوي. يبقى انا عرفت انا استخدم الديافرام، عرفت استخدم السماعه ازاي. هسمع اهوت وهقول لكم الكومنت انا شفت ايه ونشرحه ونعرف عشان اعرف ازاي اعمل كومنت على اي ايه هارت ساوند عايز اسمعه. تحسب عدد نقاط دكتور؟ عندنا كام؟ بتحسب انت في قد ايه؟ هي الدقيقه كام ثانيه؟ 60. تحسب في 15 وتضرب في 4. كانت 20 دقه في الايه؟ في ال 15 يبقى كام في الدقيقه؟ كام؟ 80. احنا قلنا كام؟ 20 20 في 4 يبقى 80 بيت بير مينت. كلام كويس قوي. كان ريجولار. انا عايز حد فيكم يسمع دلوقتي. خد يا رضا بسرعه كده اسمع، وانت تعالى كده وعلى يمين كده، وانا هحط لك السماعه اهو تشوف انت سامع اللي انا بقول عليه، وانا هقول لك هنعمل كومنت تاني على اي حاله. سامع؟ كلام كويس. طب ثانيه واحده عشان الوقت، هنعدي واحد واحد هنقولها يا جماعه بس بسرعه كده. انا عندي دلوقتي قلت ايه؟ اول حاجه انا لقيته ريجولار. ركزوا، شفت عشان ما حدش يجي في الامتحان ونيجي نقول له اسمع كل شويه ايه. بص ركزوا معايا، قوم جاي كده وقوم عامل ايه؟ سمعت يا ابني؟ سمعت. في هارت ساوندز هنا. طب ثانيه واحده، طب ركز كويس قول لنا كومنت. ده في فيرست وفي سكند. طب قول بقيه الكومنت. طب ثانيه واحده، ينفع كده يا جماعه؟ ينفع البيشنت تبقى قاعد وكل شويه تقعد تحط السماعه وتشيل؟ لا، انت عايزين من مجرد تحط السماعه ساعه ما ترفع السماعه يبقى انت عارف فول كومنت. وضحت الصوره؟ الفول كومنت متكون من الريت. لسه هقول اهو. اول حاجه في الكومنت الرسم لقيته ريجولار. خلاص؟ تاني حاجه في الكومنت حسبت الريت طلع 80 بيت بير مينت. عملت كومنت على الريت ده وزين ذيس ايج نورمال. صح ولا لا؟ مش احنا عارفين من 60 ل 90؟ كلام كويس. تالت حاجه عندي ايه؟ جيت اشوف اديشنال ساوند، لا هو لابتوب بس. جيت اشوف ميرمر، لا. جيت اشوف الانسبيريشن، انا لاحظته اثناء الانسبيريشن كان ايه؟
كان يعني السبليتنج مش واضح، مفيش سبليتنج للسكند دار ساوند. انا عايز اعمل كومنت على الفيرست خلاص. فكده يبقى انا عملت فول كومنت على الفيرست طبعا. على الفيرست. انا بتكلم على الفيرست دلوقتي. وضحت الصوره يا جماعه؟ خلاص. انا لو انا عايز اكمل، قال لك مثلا اعمل لي اسكالتيت الايه الترايكاسبيد اريا، او ما انا جاي انا عرفت الحته حددتها ازاي. لابدب هركز، هشوف اللي انا بعمله، حسبت نقطه نقطه خلاص. طيب احنا شفنا الفيرست هارت ساوند دلوقتي وعرفنا الاماكن بتاعته. طيب السكند هارت ساوند نركز عشان في حته صغيره مهمه ناخد بالنا منها. السكند هارت ساوند زي ما قلنا في حاجه اسمها ايه؟ اورتيك كومبوننت وحاجه اسمها بالمونري كومبوننت. دايما عشان افتكر الاورطه بيطلع من الرايت ولا الليفت سايد اوف ذا هارت؟ الليفت. يبقى السيرفيس اناتومي بتاعه هتلاقي الفيرست اريا بتاعته على الرايت. السكند ليفت ولا رايت؟ سكند رايت انتركوستال سبيس. طيب البلمونري بيطلع من الرايت سايد، يبقى هتلاقيه فين؟ في الليفت سكند انتركوستال سبيس. السكند اورتيك اريا هتلاقيها على الليفت. وضحت الصوره؟ سيرت انتركوستال سبيس. وضحت الصوره يا جماعه؟ كلام كويس. يجي يقول لك اعمل لي كومنت على الايه؟ على البلمونري اريا مثلا، او اسكالتيتز بالمونري اريا، او يقول لك اعمل لي كومنت على السكند هارت ساوند. انا لو حطيت سماعه على اي حته في الشيست هسمع الفيرست والسكند، لكن انا بروح للحته اللي هسمع فيها الصوت كويس جدا. لو قال لك اسكالتيت البلمونري اريا، انا خلاص عرفنا ادى الايه؟ الانجل فلوس اهي، ادى السكند ايه؟ ريد، ادى السكند انتركوستال سبيس على الليفت، يبقى انا احط ده الاورتيك اريا البلمونري اريا. اعمل اسكالتيشن بالشكل ده واشوف الايه؟ اعمل فول كومنت عليه. خد نفس عميق كده يا عبد العزيز. ماشي خلاص، نفس عادي، نفس. خلاص انا عملت ايه دلوقتي؟ ركزوا معايا. انا خلاص حددت ايه؟ قال لك اعمل لي اسكالتيشن بالمونري اريا، او قال لي اعمل لي كومنت للسكند هارت ساوند على البلمونري اريا. نفس الكلام، انا حددت الاول يعني الامتحان. ركزوا يا جماعه، لو جه يقول لك اعمل لي كومنت على الاورتيك اريا او السكند هارت ساوند على الاورتيك اريا، ما اجريش احط السماعه كده. انا حطيتها لان انا كنت عادد وعارف. لازم تمشي سيستماتيك في الامتحان. هعمل ايه؟ ادي السوبراسترنال نوتش كده، اعمل الكلام وانت بتشتغل، او حتى اشتغل قدامه. حددت ادي الانجل اوف لويس، يبقى ده السكند ايه؟ ريب، يبقى ده السكند ايه؟ انتركوستال سبيس، واشتغل عليه. كلام سهل ولا صعب يا جماعه؟ كلام كويس. طيب اول حاجه شفت الريزم، هل هو ريجولار ولا لقيته ريجولار؟ جيت شفت الريت، حسبت في 15 ثانيه وضربنا في 4، طلع نفس الكلام 80 بيت بير مينت. جيت اشوف بقى السبيشال كاركتر عندي، قلت له خد ديب انسبيريشن. خدت ديب انسبيريشن، لقيت السكند هارت ساوند حاصل فيه سبليتنج. السبليتنج يبقى وايد لما عمل ديب انسبيريشن، وده نورمال. وضحت الصوره؟ انا بشوف على البلمونري اريا دلوقتي. جيت اشوف هل في اي حاجه ابنورمال، ما لقيتش. خلاص، يبقى الحاله اللي قدامي نورمال ولا مش نورمال؟ لا لقيت لا نورمال ولا الكلام ده. يبقى ده بقول عليه فول كومنت. طب بفرض ان قال لي اعمل اسكالتيشن للكاردياك للهارت از هول، او كاردياك اسكالتيشن از هول، يبقى بمشي تبع قاعده معينه، امشي سيستماتيك. سيستماتيك يعني ايه؟ همشي هنا، هو اتفقنا هنا ايه؟ هنا الفيرست اورتيك، هنا بالمونري، سكند اورتيك، ليفت باراسترنال، هنا تراكاسبيد، ثم مايترال. يبقى امشي سيستماتيك. اللي عند البيز اوف ذا هارت، اللي هو عند الايه هنا، يفضل استخدم الايه؟ الدايفرام. ليه؟ انه هيبيتش. عند الايبكس اوف ذا هارت يفضل استخدم البيل او الكون. باختبار راح استخدم اي واحد بهن، اقصد اللي هتستخدمه هتقول، ما انت هتتسال سؤال منطقي، اي حد هيسالك يقول لك هتستخدم البيل ولا الدايفرام؟ طيب ان قلت له دايفرام يكون صح. ما انا قلت لك افهمني. انت بتقول دلوقتي السبب. اي حاجه في الطب طالما تقول لها تفسير صحيح خلاص. انا قلت لك دلوقتي سيستماتيك الافضل عند البيز ان انا اسمع ده. خلاص. في نقطه مهمه عايزكم تاخدوا بالكم منها بالنسبه للمرمر. بفرض ان في مرمر، هو الابنورمال هارت ساوند. ابنورمال ساوند اوقات بيتسمع، ممكن يبقى له فيسيولوجيكال كوزز وممكن يكون له باثولوجيكال كوزز. يعني لو واحد عامل سيفير اكسرسايز
او حاله واحد عنده بقى انيميا، سيفير انيميا، ممكن اسمع ايه؟ ميرمر. الميرمر ده اقدر احدده ازاي؟ زي ما لسه قايلين، انا بعرف بمنتهى البساطه الكاردياك سايكل. انا عندي فيرست هارت ساوند، عندي سكند هارت ساوند، وبعدين ابتدي سايكل جديده فيرست هارت ساوند. السيرد والفورس طبعا موجودين بعد السكند، بس نورمالي نوت اوديبل. وضحت الصوره يا جماعه؟ يبقى تاني بكرر النقطه دي، السيرد والفورس هارت ساوند ار نورمال هارت ساوند، ولكن نورمالي نوت اوديبل. لو اوديبل بقوا واضحين جدا يبقى في حاجه اب نورمال. وضحت الصوره؟ عشان بس ما حدش يقول لي السيرد والفورس دول حاجه اب نورمال. وضحت الصوره؟ طيب يبقى انا عندي ما بين الفيرست والسكند هارت ساوند ده بقول عليه السيستوليك بيريود، صح؟ ما بين السكند هارت ساوند والنكست فيرست هارت ساوند ده بقول عليه الدايستوليك بيريود. لو انا لقيت الابنورمال ساوند، سمعت ابنورمال ساوند ما بين الاس 1 والاس 2، يبقى معناه ده ابنورمال ايه؟ سيستوليك ساوند. لقيته ما بين اس 2 واس 1 ده ابنورمال دايستوليك ساوند. طب لقيته على امتدادها يبقى ده بان سيستوليك كونتينوس او كونتينوس. لا بان سايكليك او كونتينوس او ايه بيتقال ايه تاني؟ خلينا كونتينوس او بان ميرمر. ماشي، في بان سيستوليك، بان دايستوليك، وفي بان سايكليك ميرمر، يعني ماشي على امتداد السايكل. بان يعني معناها شامل كله. خلاص، في حاجه اسمها بان سيستوليك، حاجه اسمها بان دايستوليك، حاجه اسمها كونتينوس او ايه سيستميك، ماشي مستمر. وضحت الصوره يا جماعه؟ يبقى الاساس عندي زي ما بقول ان انا اعرف النورمال الاول، اعرف اعمل كومنت على كل نقطه في سواء فيرست او سكند هارت ساوند، اشوف في اديشنال ساوند، اشوف لو في سبيسيفيك مانوفر عملته. قلت له مثلا خد ديب انسبيريشن، قلت له لا اعمل اكسرسايز، اعمل سكويتنج بوزيشن زي ما انتم عارفين في التكنولوجي. وضحت الصوره؟ في اي مشكله؟ الامور واضحه يا جماعه؟ ماشي، شكرا.